أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. La 20e salat بإذن salatu mugana. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من صلى عليه ألف مرة قبل أن يموت أعطاه الله ألف قصر في الجنة من در وياقوت. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من صلى عليه ألف مرة قبل أن يموت أعطاه الله ألف قصر في الجنة من در وياقوت. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من صلى عليه ألف مرة قبل أن يموت أعطاه الله ألف قصر في الجنة من در وياقوت. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من صلى عليه ألف مرة قبل أن يموت أعطاه الله ألف قصر في الجنة من در وياقوت. اللهم بحق نبيك الكريم فرج همومنا واكشف غمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين.